Bonjour les élèves du première année baccalauréat, j'espère que vous allez bien وكيف ماشي مع البريباراسيون إلا مازال ما بديتوش. هذا هو الوقت، شنو كتسناو؟ إني جامي ترو تار، من دابا تقدر تبدا وتحقق شي حوايج اللي هي عالية ان شاء الله. بعد مبروك عيدكم، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة والرزق والعافية واليمن والبركات وطول العمر والنجاح. قولوا امين يا رب. نتمنى تكونوا عيطوا مزيان. المهم انا اليوم شويه عيانه، ولكن وصلوني بزاف ديال لي ميساج ديالكم. يلا بدي لينا لي بلان ديالكتيك، عافاك عتقينا، عافاك كثري لينا لي فيديوهات الايام راه ما بقى والو. وانا نقول نوضي عمي خوتك، شنو كتسني باقي؟ بون اليوم ان شاء الله كيف قلت لكم الفيديو غادي يكون على لو بلان ديالكتيك اللي بزاف اختاروه. غنعطيكم منهجيه اللي ما كايناش في اليوتيوب وما كايناش في جوجل، يعني شي حاجه اللي حطيت فيها البصمه ديالي واللي درت لكم فيها لانتروداكسيون لو ديفلوبمون اي لا كونكلوزيون. دونك الا كنتو انتريسي غنقول لكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. راه الا زقلتو شي حاجه غتكونوا زقلتو شحال من حاجه. على بركه الله نبداو. Alors نبداو pour l'introduction du plan dialectique. On peut dire dans nos jours ou là dans notre société ou là dans notre génération ou là il y a longtemps. المهم كاينين بزاف ديال المصطلحات اللي نقدروا نستعملوهم بلاصه ما نبقاو نستعملو غير dans nos jours. وراه خليتو لكم في الفيديو اللي قبل اللي مازال ما تفرجش فيه غنخليه لكم هنا الفوق، دخلوا تفرجوا فيه. سينو الا بغيتو تفرجوا فيه راه غنخليه لكم في صندوق الوصف. بالنسبه اللي بغا يكمل هذا الفيديو عادي يدوز الفيديو اللي قبل. انا صراحه الفيديوهات ديالي كيكونوا متشابكين مع بعضياتهم. مثلا بحال نقول لكم الدرس الاول هنايا الجزء الاول ديالو، الجزء الثاني في الفيديو اللي من بعد، فهمتوا؟ باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. المهم اللي بغى هاد المصطلحات كلهم اللي غتحتاجوا في ليكسبرسيون اكريت كلها غتلقاوهم في الفيديو اللي قبل. راه خليته لكم الفوق وغنخليه لكم حتى في صندوق الوصف، تدخلوا تفرجوا فيه. المهم نكملوا. Dans nos jours, on trouve plusieurs personnes qui pensent que وكيكتبوا السوجي ديالنا tandis que d'autres estiment le contraire. في أيامنا نجد العديد من الأشخاص الذين يعتقدون أن ونكتبوا السوجي ديالنا في حين أن آخرون يعتقدون أو يرون العكس. أوكي؟ هادي الانتروداكسيون ديالنا واجده. وكيف قلت لكم الا ما بغيتوش بالضبط ديروا هاد الانتروداكسيون راه خليت لكم الاخرين انتروداكسيون بزاف وكلمات بزاف تستعملوهم راه كاين في الفيديو اللي قبل. دابا غادي ندوزو لا كيسيون. اليوم جبت لكم دو كيسيون، خليت لكم في الفيديو اللي قبل بزاف ديال لي كيسيون، واليوم جبت لكم دو كيسيون باش كتنوعوا بين هادوك اللي قبل وبين هادو ديال اليوم، باش ما ديروش كلكم فحال كل واحد يختار داكشي اللي عجبو وداكشي اللي جاه بالنسبه له هو اسهل. Alors نكملوا la question. Alors quelles sont les raisons qui poussent les gens à être pour ou contre? Ça y est, وإلا بغينا نزيدو pour ou contre on rappelle le sujet، نذكروا بالسوجي ديالنا. إذن شنو هما الأسباب اللي كيدفعوا الناس، اعتذر على الصوت ديالي قلت لكم شويه عيانه، انهم يكونوا مع او ضد؟ نقدروا نقولوا انهم يكونوا مع او ضد ونزيدوا الفكره، يعني نزيدوا السوجي شنو هو. باغ اكزومبل الا كانت لا بوليغامي، alors quelles sont les raisons qui poussent les gens à être pour ou contre la polygamie? D'accord? La peine de mort. Alors, quelles sont les raisons qui poussent les gens à être pour ou contre la peine de mort, etc. هذا السؤال الأول. أما بالنسبة للسؤال الثاني نقدروا نقولوا alors quelles sont les raisons qui nous créent des partisans et des détracteurs؟ يعني أشنو هما الأسباب اللي كيخلقوا لنا المؤيدين والمعارضين.
دابا عطيتكم دو كويشنز وإلا بغيتو الاخرين راه ديجا كنعاود كنذكركم بلي كاين فيديو اخر فيه بزاف ديال المصطلحات اللي نستعملو. هنا غنكونو سالينا مع لانترودكسيون. عطيتكم انترودكسيون تري سامبل وصغيره واي واحد فيكم يقدر يحفظها، سواء عندك مع الفرنسي سواء ما عندكش. ما بغيتش نعطيكم واحد لو فوكابولير اللي واو، ولكن بغيت نعطيكم شي حاجه اللي اي واحد ولاد الشعب يقدروا يستعملوها. دابا غادي ندوزو pour le développement. Pour le développement نقدروا نقولوا d'une part ceux qui sont pour émettent les arguments suivants. في جانب هادوك اللي مع يعني كيحضروا او كيستعملوا الحجج الآتية. d'abord وكنكتبوا l'argument 1. ensuite وكنكتبوا l'argument 2. enfin وكنكتبوا l'argument 3. عندنا 3 arguments. donc كنقولوا d'une part ceux qui sont pour émettent les arguments suivants. 2 points. d'abord argument الأول, ensuite argument الثاني, enfin argument 3. فاش غتكونوا استعملتوا هذه المنهجيه ماشي ضروري تجيبوا دي زارغيمون ولا شي مصطلح يكون واعر، فقط شي مصطلح بسيط، كلمه بسيطه، جمله بسيطه، غادي تكونوا قديتوا من برودكسيون ديالكم حيت اعتمدتوا على هذه المنهجيه. يعني حفظتوا صافي شنو بقى لكم غير دوك لي زارغيمون. جيبوا كلمه هكا بسيطه خفيفه ظريفه غادي تقادوا بها النص ديالكم. ندوزو للطرف المعارض. كيف كتعرفوا في البلان ديالكتيك كاين الطرف المؤيد وكاين الطرف المعارض. الطرف المؤيد راه دزنالي قلنا على الناس اللي على شنو كيقولوا. دابا غندوزو دو نوتر بار في الطرف الاخر ولا دايوغ du notre part en ce qui concerne les détracteurs فيما يخص المعارضون eux aussi ont des arguments bien fondés en prenant exemple. حتى هما عندهم حجج اللي يعني حجج مقنعة ناخذ من بينها. اوكي. Le premier argument. Premièrement, كنكتبوا argument 1. Deuxièmement ولا mais aussi كنديروا argument 2. والargument الاخر نقدروا نقولوا finalement enfin ولا on peut également citer. يمكننا ايضا ان نذكر وكنكتبوا l'argument 3. واحد نصيحه ولا واحد الملاحظه، إلا درنا في الطرف المؤيد 3 ديال لي زارغيمون خاص في الطرف المعارض يكونوا 3 ديال لي زارغيمون. يعني خاص لي زارغيمون يكونوا متساويين، ماشي الطرف المؤيد درنا فيه 3 والمعارض درنا 1. انا غنكونوا دخلنا في البلان كونسيسيف وما بقيناش في البلان ديالكتيك. داكا هنا 3 ديال لي زارغيمون، هنا 3، هنا 4، هنا 4، هنا 2، هنا 2، لكن كنفضل يكونوا 3 على الاقل. غنقولوا سالينا مع الطرفين. إلا بغيتو نعاودوا لو ديفلوبمون d'une part ceux qui sont pour émettent les arguments suivants. d'abord argument 1, ensuite argument 2, enfin argument 3. سالينا مع الطرف المؤيد. كندوزو مع الطرف المعارض. d'une autre part en ce qui concerne les détracteurs, eux aussi ont des arguments bien fondés en prenant exemple. هادشي راه ديجا شرحته لكم. يعني في طرف اخر اونسكي فيما يخص المعارضين حتى هما عندهم حجج وادله مقنعه ناخذوا من بينها ونبداو. premièrement ولا en premier lieu وكنكتبوا l'argument 1. deuxièmement ولا en deuxième lieu ولا ensuite ولا mais aussi ولا ainsi. هادشي راه خليتو لكم في لي كونيكتور لوجيك. الفيديو ديال لي كونيكتور لوجيك راه غنخليه لكم هنايا اللي حطيت لكم فيه هادو ديال ليلوميراسيون. كنديروا l'argument 2. enfin ولا on peut également citer يعني يمكننا ايضا ان نذكر وكنكتبوا l'argument 3. اوكي.
أنا غنكونو سالينا مع لو ديفلوبمون وغندوزو pour la conclusion. Pour la conclusion, نبداو. Bref, chacun a son point de vue. Finalement, وأخيرا كل واحد فينا عنده point de vue، عنده مهم تضرت ليا سمحوا ليا et ses propres arguments وحججه الخاصة. Et pour moi, وبالنسبة ليا، je pense que aucun كتبو ce qu'on pense. Ok, نعاودو la conclusion بشوية علينا. Bref, chacun a son point de vue. كل واحد عنده وجهة نظر الخاصة وأخيرا لقيتها. Et ses propres arguments وحججه الخاصة. أما بالنسبة لي، mais pour moi, je pense que أظن أن ونكتبو شنو كنظن، شنو هي الفكرة ديالي أنا، سواء كانت في كلمة ولا جوج كلمات ولا جملة. مهم شي حاجة اللي تكون بسيطة وصغيرة بزاف، ماشي بالضرورة أننا نديرو شي تكست يكون واو. كيف شفتو معايا اليوم عطيتكم تكست شوية صغيور وزويون ودغيا ساليناه، يعني ماشي ديما نديرو شي حاجة اللي تكون اكستراوردينير. فكيف شفتو معايا اليوم ما درناش شي تكست ما كاينش ولا شي حاجة صعيبة، بل درنا شي حوايج اللي هما بساط بزاف تقدروا تحفظوهم. درتي حاجة اللي أي واحد يقدر يشدها في عقله، ومهم شي حاجة بسيطة وزوينة. كيف كيقولوا خير الكلام ما قل ودل. فالمصحح ماشي ضروري، هو ما كيهموش أننا نقنعوه قد ما كيهمو كيف غادي التسلسل ديالنا، كيف غادي تسلسل الأفكار، وكيف داير لو تكست ديالنا شي حاجة زوينة بسيطة ومقادة. المهم نخليكم بخير، ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا، وخليو لي في الكومونتير ديالكم شنو تبغيو انني ندير لكم اكثر. واخا هذا ماشي المحتوى ديال القناه ديالي، فانا راه ماشي استاذه ولا كندير لي كور ولا عادي، فقط بغيت نتعاون معكم puisque j'avais une bonne note en français, donc pourquoi pas ما نعاونوش بعضياتنا وما نعطيكمش بعض الافكار وبعض الاخطاء اللي انا طحت فيهم. حاولت انني نصححهم لكم باش ما تعاودوش تطيحوا فيهم، وبعض الحوايج اللي انا درتهم عاونوني بزاف، زدت طورت منهم باش نعطيهم لكم باش يزيدوا يعاونوكم اكثر. و تهلاو فراسكم، السلام عليكم، وكنتمنى لكم النجاح يا رب.